على سلامتك يا راجل. الله يسلمك. جبت لي وش قلت لك؟ كيف نجيب لك واش بغيتي؟ اسمعي يا مرا، اذا راكي حابة تطولي في الدار هذه شدي سبعك وحكمي فمك وحمدي ربي على النعمة اللي عطالك. يا اخي غير ما جبت زوج بيادن، واش درتي بيهم؟ راني قريب نجي، وش بيك تعيطي؟ وش بيك؟ راني قريب نجي، راني في الطريق. واش طبيب؟ انا ما درتليش l'ANS تيزي، ما كان لا تيزي لا بومرداس، ضربتك ببونيه هبطتك يا حبيبي، منين الدور تزعبط هاك هاك، ما قديتلكش. كيفاه؟ والله غير راني عايش، راني عايش. هذه شكونها؟ ما كيش تشوفي راني en pleine opération، تبعتيني حتى لهنا. Madame s'il vous plaît، madame madame، اذا بقيتي تذبحي الحالة تاع المريض راهي تدهور، اذا بقيتي تذبحي هكذا راح يموت المريض. Madame madame تهدني. طبيب ما عندك ما تفهم في كرع المعيز، وانتيا القضيان راهو في la malle، راني وصيت مول ال fourrière كي تروحي يعطيهولك. Game over. السلام عليكم.